الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه الحلقة الثانية من برنامج مباحث في الجهاد، وعنونت لها بانتصار الإسلام في السلم، وهي تابعة للحلقة الأولى التي كانت بعنوان تبليغ الرسالة عصمة من الأعداء. وأستفتح هذه الكلمة الطيبة إن شاء الله تعالى بكلمة لابن القيم رحمة الله عليه، حيث يقول في هذا الباب: فالدعوة إلى الله تعالى هي وظيفة المرسلين وأتباعهم، وهم خلفاء الرسل في أممهم، والناس تبع لهم. والله سبحانه قد أمر رسوله أن يبلغ ما أنزل إليه، وضمن له حفظه وعصمته من الناس، وهكذا المبلغون عنه من أمته لهم من حفظ الله وعصمته إياهم بحسب قيامهم بدينه وتبليغهم له. وقد أمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمته بالتبليغ عنه ولو آية، ودعا لمن بلغ عنه ولو حديثا، وتبليغ سنته إلى الأمة أفضل من تبليغ السهام إلى نحور العدو، أي القتال، لأن ذلك التبليغ يفعله كثير من الناس، أي القتال بالسيف يفعله كثير من الناس. وأما تبليغ السنن فلا يقوم به إلا ورثة الأنبياء وخلفاؤهم في أممهم، جعلنا الله تعالى منهم بمنه وكرمه. انتهى كلامه رحمة الله تعالى عليه، وفيه حظ عظيم على تبليغ دين الله عز وجل، لما يدل على فرح المبلغين بحفظ الله لهم وكلاءته لهم. اعلموا حفظكم الله عز وجل أن حرص كثير من شباب الإسلام على دخول المعارك مع أعداء الإسلام غلط كبير، وذلك لأنهم يظنون أن الإسلام لا ينتصر إلا بالدم، وهذا غلط. نعم، الجهاد في سبيل الله عز وجل بل أخص من الجهاد، لأن الجهاد كلمة عامة يدخل فيها حتى الجهاد بغير سيف كالجهاد بالعلم، لكن أقول القتال شرع في هذه الأمة عند وجود سببه وبضوابطه التي ذكرها الفقهاء، بل يكفي أنه ذروة سنام هذا الدين كما أخبر بذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لكن ينبغي أن يعلم أن حرص شباب الإسلام على السلم بينهم وبين أعدائهم هو أمكن لدين الله تعالى من حرصهم على الدماء والقتال. ولو كان أعداء الإسلام يستفزون المسلمين ليجروهم إلى معارك وربما تكون في بعض الأزمنة أو الأمكنة غير متكافئة، فيوغلون أنفسهم فيما لا قبل لهم به. وإن أعداء الإسلام كما سنرى إن شاء الله تعالى أحرص ما يكونون على رفع السلم بينهم وبين المسلمين، حتى يتمكنوا من أن ينقضوا عنهم في حال ضعف المسلمين، كما سيأتي بإذن الله عز وجل. إنكم تعلمون في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم صلح الحديبية الذي كان بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين أعدائه من مشركي مكة. وهذا الصلح كان من بنوده أشياء كثيرة تذمر المسلمون منها بسبب أنها كانت تهضم حقوقا لهم، وبسبب
أن ظاهرها يدل على تسلط الكفار على المسلمين، وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم رجعوا من المدينة إلى مكة مسقط رأسهم ليؤدوا العمرة لله عز وجل، فمنعهم المشركون وحالوا دون ذلك. فجاء سفير المشركين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه للتفاوض، فتفاوضوا على أشياء. من هذه الأشياء أن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر علي رضي الله عنه بأن يكتب في أول ما يكتب بسم الله الرحمن الرحيم، فقال سفير المشركين لا تكتب بسم الله الرحمن الرحيم، ما ندري ما الرحمن، اكتب باسمك اللهم. فاغتاظ المسلمون وغضبوا، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم لعلي رضي الله عنه اكتب باسمك اللهم، فكتبها علي رضي الله عنه على مضض. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي رضي الله عنه اكتب هذا ما قاضى عليه محمد رسول الله. فقال سفير المشركين لا تكتب رسول الله، فوالله لو علمنا أنك رسول لله ما قاتلناك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم الله يعلم أني رسوله، ولكن اكتب هذا ما قاضى عليه محمد بن عبد الله إلى آخره. فكتبها علي بعد أخذ ورد بينه وبين المسلمين مع سفير المشركين، كتبها أيضا على مضض. ثم كان من هذا الصلح أن يقبل المسلمون امتناعهم عن أداء العمرة في تلك السنة، لا يعتمرون. قال المشركون حتى لا يقال من قبل القبائل العربية إنه دخل مكة مراغمة لنا، ولكن ترجعون من السنة القابلة. وكان من بنود هذا الصلح أنكم إذا جئتم في السنة القابلة تأتون بغير سلاح القتال، بالسلاح الخفيف المغمد بعد، حتى لو كان قتال لم يتمكن المسلمون من الدفاع عن أنفسهم. هذا كان من بنود ذلك الصلح ومن ظلم المشركين لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم. ثم كان من هذه الشروط أن المشرك إذا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلما وجب على رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرده إلى المشركين، وأن الرجل إذا أتى من المدينة إلى مكة لم يجب على المشركين أن يردوه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. وهذا زاد من غيظ المسلمين على المشركين، وقالوا كيف نعطي الدنية في ديننا. ورسول الله صلى الله عليه وسلم بحكمته وثقته بربه ويقينه بنتائج هذا الصلح، لأنه محفوظ من الله عز وجل، يأمر كاتبه بأن يكتب هذه الأشياء. كانت هناك بنود أخرى، لكن هذه أكثر البنود والتي اغتاظ من أجلها المسلمون، وما رضي أكثرهم أن يرجعوا عامهم ذلك من غير عمرة. كيف يحال بيننا وبين بيت ربنا عز وجل من قبل هذه الشرذمة من المشركين؟ لكن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أصحابه بأنه مؤيد من الله، وأن الله تعالى كما قال فلن يضيعني. وكان أبو بكر رضي الله عنه أعرف أصحابه رضوان الله عليهم جميعا
بدلالة هذا الصلح وهذا القبول بين الرسول صلى الله عليه وسلم وبين المشركين. فعلى كل حال سؤالنا ها هنا الذي يطرح: لماذا قبل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شروط هذا الصلح مع ما كان فيها من قسوة ومن إجحاف فيما يظهر للناس للمسلمين؟ لماذا قبله عليه الصلاة والسلام؟ هذا ينبغي أن يستنبط منه، لأنه لا بد أن يكون فيه حكمة. أظهر هذه الحكمة ربنا عز وجل بعد 2 من الصلح. بعد 2 من الصلح دخل في دين الله عز وجل من المشركين 10,000، بينما كان قد دخل في دين الله عز وجل في السنوات الأولى قبل صلح الحديبية 1400، كما جاء في الصحيحين من حديث جابر وحديث أنس وحديث البراء وغيرهم رضي الله عنهم أنهم كانوا 1400 في صلح الحديبية، فدل على أن هذا هو العدد الذي دخل في دين الله عز وجل في مدة من بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم إلى صلح الحديبية. صلح الحديبية بإجماع العلماء كما ذكر ذلك ابن حجر والنووي وغيرهما كان في السنة 6 من الهجرة، وقبل الهجرة عاش الرسول صلى الله عليه وسلم في دعوة الإسلام يدعو الناس 13 سنة، ف13 سنة يضاف إليها 6 سنوات، إذن هي 19 سنة. في هذه المدة دخل في دين الله عز وجل 1400، بعدها ب2 فقط دخل في دين الله تعالى 10,000. ينبغي لمن عندهم غيرة على هذا الدين واستنباط حصيف أن ينظروا في سبب ذلك. ما الذي جعل الناس في 2 يدخلون بهذا العدد الكبير الذي لا يقارن بذاك العدد في 19 سنة؟ كانت سنوات قتال ومواجهة، إما مواجهة استضعاف وإما مواجهة قتال، لأن القتال شرع قبل صلح الحديبية ب6 سنوات. أول ما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم شرع القتال تشريعا فقط. إذن كانت سنوات مواجهة، دخل 1400، ثم كانت 2 للصلح والسلم، لأن كان من بنود صلح الحديبية أن لا قتال بين المسلمين والمشركين مدة 10 سنوات. تأملوا هذا جيدا. تلك الشروط القاسية بالنسبة للمسلمين كان يقابلها أن تضع الحرب أوزارها 10 سنوات، وهذا الذي أطمع النبي صلى الله عليه وسلم في إسلام الكفار، وأطمع النبي صلى الله عليه وسلم في الموافقة على ذلك الصلح. كان هذا استنباط الإمام الزهري رحمة الله عليه، استنبط هذا الاستنباط فيما رواه عنه ابن هشام في سيرته بسند صحيح، وهو استنباط عالم مجتهد يدلكم على براعة في العلم والفقه. وسبب ذلك أن السلم يمكن لدين الله عز وجل في القلوب أكثر من الحروب، ينبغي هذا أن يعرف. لذلك بقدر ما يكون بيننا وبين أعدائنا من سلم، بقدر ما يتمكن الدين في أراضيهم بعد أراضينا. ولذلك هم لا يحبون السلم، بل يستفزون المسلمين يحركونهم لمواجهتهم إذا كان المسلمون ضعفاء، كما قال تعالى: وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. فليتأمل هذا جيدا. وشرح ذلك الإمام الزهري كما شرحه ابن هشام كما شرحه ابن حجر
في الفتح رحمة الله على الجميع، يعني فسروا ذلك كيف؟ قالوا إذا كان هناك صلح بين المسلمين وسلم، فإن دعوة الإسلام تظهر جلية بجمالها وقوة حجتها، وقلوب الناس لما تكون في سلم تكون أقرب إلى قبول الحق. فإنك إذا خاطبت مشركا وبينك وبينه سلم يفتح صدره لدعوتك أكثر مما لو خاطبته وبينك وبينه عداوة ظاهرة بقتال وما إلى ذلك. هذا هو السر. قالوا لأن الناس إذا كانوا في قتال معك عاندوا الحق ولو عرفوا حجته، وهذا هو الحاصل. إذا كان المسلمون في قتال مع المشركين مع الكفار مع أعدائهم، فإنك ما جئت هؤلاء الأعداء بدليل من الكتاب والسنة واضح كوضوح الشمس في رابعة النهار، فإنهم يردونه بسبب العناد، لأن بينك وبينهم قتال وعداوة ظاهرة بينة، بخلاف لو قلت بيني وبينكم جوار حسن وسلم، فإن ذلك يمكن لدعوتك في قلوبهم. ولذلك قال العلماء كالزهري وغيره: فإنك إذا خاطبت المشركين بدلائل الإسلام عرفوه عن قرب، لأن الإسلام جميل وواضح وصريح في دلالته، عرفوه فدخلوا فيه. أما أديان الكفار فظلمات بعضها فوق بعض. الكفار ما يجدون في دينهم القناعة العقلية حقيقة، كيف يقتنعون بأشياء هي ظلمات بعضها فوق بعض؟ لكن إذا رأوا الإسلام، والإسلام حقيقة جميل وقوي وكامل وشامل، إذا عرفوه دخلوا فيه. ولذلك مصيبة غير المسلمين في كونهم لم يبلغوا الإسلام على حقيقته، وتبليغ الإسلام على حقيقته يكون عندما يكون السلم بينهم وبين المسلمين فيقبلون ذلك. لذا ينبغي للمسلمين أن يدركوا هذه الحقيقة العظيمة. هذه الحقيقة العظيمة تمكن القلوب من قبول الإسلام بخلاف وقت الحروب، فإنهم يعاندون الحق ويردون الحق ولو كان واضحا جليا. ولذلك تأملوا ربنا عز وجل سمى صلح الحديبية فتحا، مع أنه لم يفتح للمسلمين في ذلك الصلح، بل ردوا إلى ديارهم، ولم يسمح لهم بأن يعتمروا في تلك السنة. فقال تعالى: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. وقد جاء في الصحيحين أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أتى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أولسنا بالمسلمين؟ قال: بلى. قال: أوليسوا بالمشركين؟ قال: بلى. قال: أوليس قتلانا في الجنة وقتلاهم في النار؟ قال: بلى. قال: فلما نعطي الدنية في ديننا؟ لماذا نتنازل لشروط هؤلاء ونقبل بذلك؟ أليس الله ناصرنا؟ بل نعتمر هذه السنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنحى عني يا عمر، فإن الله قد وعدني ولن يضيعني. فخرج عمر رضي الله تعالى عنه وكله غيرة على دين الله ومقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى تلك العبادة، عبادة العمرة. فأتى أبا بكر رضي الله عنه فكرر عليه تلك الأسئلة، فقال أبو بكر رضي الله عنه: يا عمر، إن الله قد وعد رسوله صلى الله عليه وسلم وإنه لن يضيعه. فوجده أكمل ما يكون يقينا في وعد الله عز وجل، وحصل ما حصل من الغضب والحزن على ما كان من تلك الشروط في الصلح، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يمشي بحكمة الله تعالى. ولذلك بعدما رأى المشركون ذلك، رأوا دخول ذويهم في دين الله تعالى إلى هذا الدين، بعدما رأوا ذلك طلبوا نقض الصلح، لأن الصلح ما أنتج لهم شيئا كثيرا. طلبوا نقض الصلح بسبب ما حصل من دخول الناس في دين الله تعالى، فأرادوا أن ينقضوا ذلك الصلح
لأن مع أن تلك البنود كانت في الظاهر لصالحهم وليست لصالح المسلمين. وجاء عمر رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعدما أنزل الله عليه سورة الفتح: إنا فتحنا لك فتحا مبينا، فقرأها على عمر من أولها إلى آخرها، قرأ السورة كلها. فقال عمر: يا رسول الله، أو فتح هو؟ قال: نعم. سماه فتحا لماذا؟ لأنه كان فاتحة خير لفتح مكة. بعدها بقليل جاء النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وهو فاتح، لأن الناس دخلوا في دين الله وضعف المشركون، ضعفت شوكتهم وقوي المسلمون. قال: هو فتح. ولذلك قال جابر رضي الله عنه كما قال البراء: تعدون الفتح فتح مكة، ولقد كان فتح مكة فتحا، ولكننا كنا نعد صلح الحديبية فتحا. قال: أنتم تعدون فتح مكة لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم منتصرا ودخل مكة وفتحها، أنتم تعدونه فتحا، ونحن كنا نعد قبل ذلك صلح الحديبية مع ما كان فيه من إجحاف لنا، كنا نعده فتحا من الله عز وجل. وهذا هو الفتح، لأنه في الحقيقة كان سببا في ذلك الفتح. ولهذا نقول لإخواننا: لو اجتمع اليهود والنصارى والبوذية والمجوس وغيرهم مع المسلمين في ساحة ودعا كل إلى دينه، لكانت الكفة لدعوة الإسلام، فليعلم هذا جيدا. لو اجتمعوا في ساحة سلم كل منهم يدعو إلى دينه ويبين ما فيه من فضائل وكمال، لانتصر الإسلام انتصارا سحيقا لا يرده شيء. هذا شأن دعوة الإسلام، وذلك لسببين. السبب الأول أن دين الله تعالى كامل لا نقص فيه، لأن الله تعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والسبب الثاني هو جمال هذا الدين وقوة حجته. قال تعالى: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. بيان أي بين واضح. دين الله تعالى بين، ما فيه ظلمات، ما فيه خفاء. هذه خلاصة هذا اللقاء المبارك إن شاء الله تعالى، نستبين به بأن الله تبارك وتعالى جعل النصر لهذا الدين إذا تمكن المسلمون أن يحافظوا على السلم بينهم وبين أعدائهم. فحرص بعض شبابنا الغيور على هذا الدين على القتال في كل آن وحين، هذا من عدم فهمهم لدين الله عز وجل. ولذلك جاء في الصحيحين أن الرسول صلى الله عليه وسلم لما أرسل عليا ليقاتل قوما قال: يا رسول الله، على ما أقاتلهم؟ قال: على رسلك، لا تقاتلهم حتى تنزل بساحتهم فتبين لهم ما أوجب عليهم من دين الإسلام، فوالذي نفسي بيده لأن يهديها الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، والله ولي التوفيق، والحمد لله.